تكلمنا بحلقات عديدة وتفاصيل علمية مختلفة، وضحنا فيها ماذا نريد من برنامج فسير، وتنوع الحديث بين تشريع دقيق وخلق عظيم. فلا أدري، هل لا زلت أخي الحبيب تفكر بخالق غير الله سبحانه وتعالى لهذا الكون؟ ولا أعلم، هل ازددنا خشية لله سبحانه وتعالى بعد 90 حلقة من سلسلة فسيروا، أم ازددنا إعراضا ومعصية؟ فيا عجبا، كيف يعصى الإله، أم كيف يجحده الجاحد، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها. But it's a fine line, because you don't want to stop people's from being able to express themselves. You know, they have free speech, and you don't want to take that away from them. But at the same time, you don't want to encourage rumors, and you don't want to encourage bad sort of information. So typically, you know, people will report, you know, if this is, you know, abuse, if it's spam, if it's, you know, rumors, and the technology companies are trying to really find the people who are spreading it and trying to shut them down. But it's very difficult, because sometimes, you know, it's not just people, sometimes it's whole countries. من المظاهر السيئة في مواقع التواصل الاجتماعي الكذب على الله والكذب على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهذا الأمر خطير جدا. البعض يقول هذه مبالغة، كيف الواحد يكذب على الله ويكذب على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ ما نراه اليوم في بعض مواقع التواصل الاجتماعي، الناس بدأت تفتي من غير علم ولا ثقافة ولا دليل، يحلون ما حرم الله ويحرمون ما حل الله. والله عز وجل قال عن هؤلاء في القرآن، فقال الله عز وجل في سورة النحل: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. وبعض الناس يقولون أحاديث غير موجودة، وهذا من الكذب على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فقال عليه الصلاة والسلام: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Human brain is the most complex structure in all the world and the universe. So we are all different. Then we have some parts of the brain that let the people to get anger earlier. The connections between the frontal lobe, sensitive and inputs, if you have low connections, you are going to get anger earlier. If you have more connections, you are going to have reflexive behavior, and you are going to get anger later, or even you can avoid to get anger. This is very interesting because we can teach the people, especially in childhood is very interesting, and grow up a child is very interesting because we can teach them or make in situations just to avoid in the future to get anger easily. جاء مجموعة من الفلاسفة إلى الإمام الشافعي فقالوا له: ما الدليل على وجود الإله؟ فقال لهم: التوت. قالوا: التوت؟ قال: نعم، طعمها ولونها واحد، أليس كذلك؟ قالوا: نعم. قال: فلماذا تأكلها الدود دودة القز وتخرج لنا الحرير؟ ولماذا تأكلها الشاة هذه التوتة وتخرج لنا اللبن؟ ولماذا تأكلها الغزال وتخرج لنا المسك؟ من الذي جعل كل هذه الأشياء من التوت؟ فاستحسنوا كلامه فأسلموا. ذكر الشريف الإدريسي أبو عبد الله محمد الإدريسي أن الأرض كروية، بل فعل وصنع مجسما كرويا للأرض، ورسم عليها خارطة الأرض وجعلها خارطة للعالم، وقسم العالم إلى 7 أقاليم، كل إقليم 10 أقسام. خسوف القمر أيضا لما نشوف خسوف القمر، شكل الظل اللي يمر على خسوف القمر يكون شكله على شكل قوس أو على شكل دائري. لو كانت الأرض قرص لكان شكلها مختلف، فمعناته لن يكون هناك عندنا خسوف للقمر بشكل عام. كان الإمام أبو حنيفة جالس مع مجموعة من الملحدين، وكانوا في نقاش أن هذا الكون ليس له رب وإله يتحكم فيه.
فقال لهم الإمام أبو حنيفة: دعونا من نقاش هذا الكلام. ما رأيكم بسفينة فيها متاع وأكل وشرب، وهذه السفينة تنتقل من مكان إلى مكان دون قبطان ولا يتحكم فيها أي أحد، وتنزل هذا المتاع وتفرغ هذا المتاع أيضا دون أن يتحكم فيها أي أحد، ما رأيكم؟ قالوا: هذا مستحيل وهذا محال. فقال لهم: إذا كان هذا مستحيل في سفينة، فكيف بكل هذا الكون في سماءه وأرضه من يتحكم فيه؟ فألجمهم الإمام. الغرب يتعاملون، ولنكن واقعيين، يتعاملون مع جسد المرأة كأداة جذب. ما أظن أن أحد يناقش في ذلك. أرادوا أن يفتتحوا سيارة جديدة وضعوا نساء عاريات. إذا أرادوا أن يضعوا إعلان، قد يكون إعلان لا علاقة له بالنساء، إعلان مثلا محرك سيارات، زيت محركات، وضعوا صورة امرأة. ليش؟ هذا أنا أراه هو في قمة الإهانة المرأة. الإسلام لا يريد للمرأة هذا النزول، يريد المرأة أن يتعامل معها بعقل وروح وعلم فقط. صوني جمالك في علاك، عرف الطهارة من رآك، سيري على أمل ولا تتعثري بين الشباك. هم يقولون أن هذا الحجاب هو من عادات العرب في الجاهلية. كانوا النساء، يقولون أن كانوا النساء يلبسون هذا الحجاب في الجاهلية وهو من الجهل. وهذا الكلام غريب جدا ومضحك، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق البشرية. في القرآن الآيات التي نقرأها هي عكس تماما ما يقولون هم. فالله عز وجل يقول: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. فترك الحشمة وترك الحجاب هو من الجاهلية، والحشمة هو التطور، والحجاب هو التطور الذي جاء به الإسلام وجاء به دين الله سبحانه وتعالى. حقائق ثلاث: حقيقة لغوية، ثم حقيقة عرفية، ثم حقيقة شرعية. عادة الأحكام تبنى على الحقيقة اللغوية. فالحجاب أو الخمار، لأنه هو الحجاب، الخمار يطلق في اللغة على ساتر الرأس، فإذا لبست المرأة سموه خمار. ليش خمار؟ لأنها تخمر الرأس، وبالتالي يجب أن يحمل على اللغة. لكن وجدنا كذلك العرف، الحقيقة العرفية عند أهل العربية الخمار هو ما يوضع على الرأس. ثم جاءت الحقيقة الشرعية في القرآن لتؤكد أن الخمار هو ما كان على الرأس. فاجتمعت الحقائق الثلاث على هذا، لذلك هذا باتفاق أهل العلم. إذن أنت تعلمين أن الحجاب فرض، وتعلمين أن الحياة قصيرة. سؤالي: كيف ستجيبين ربك سبحانه وتعالى إذا سألك: يا أمتي فرضت عليك الحجاب، لماذا لم تلتزمين بكلامي؟ كيف تجيبين ربك؟ اليوم الأمور السهلة والمألوفة في العلوم الأساسية كانت من اختراعات وابتكارات علماء المسلمين. من هذه العلوم الكثيرة مثلا علم الرياضيات، فالذي أسس علم الجبر الخوارزمي وهو عالم مسلم. وفي الكيمياء من أشهر علماء المسلمين أبو بكر الرازي وجابر بن حيان. وهناك المؤلفات الطبية والكتب الطبية التي ما زالت إلى يومنا هذا تدرس في الجامعات الأوروبية والأمريكية والغربية. هذه الكتب من مؤلفات علماء المسلمين. من هذه الكتب كتاب الحاوي لأبو بكر الرازي، وكتاب القانون لابن سينا، وكتاب التصريف للزهراوي، والعديد من المجالات التي برع فيها علماء المسلمين في الفلك وفي علم الأرض والأجهزة والاختراعات والابتكارات الكثيرة. ولو قرأت عليكم سير الصالحين وسير العلماء كيف كانوا يجتهدون في طلب العلم والله لتعجبتم. يقول الإمام البخاري أننا كنا نفرح في ليلة البدر، في الليلة المقمرة، حتى نطلب هذا العلم على إضاءة هذا القمر. ويقول سعيد بن المسيب: هذا العالم كنت أغيب عن أهلي أكثر من 8 أيام حتى أطلب حديث واحد عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ويقول هذا العالم عبيد بن يعيش 30 سنة، تخيلوا معي 30 سنة لم أكل العشاء بيدي حتى أكتب هذا العلم، وأختي كانت تلقمني هذا العشاء وهذا الأكل. فنقول فعلا الله يرحمنا برحمته.
like it. بسم الله. اوف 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 اوف. I can't comment on that. واضح الانتقال؟ مرة ثانية خلينا نقول عشان ابي عزب يسمعها وياي. استاذ محمد ناظم، ما هو راي القانون البريطاني في السرقه؟ وفي العمليه التربويه أوب. أوب. فعلا الله يرحمنا برحمته. بسبب تعلقنا، بسبب ارتباط. كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وآله، نسيت شنو بقول بعدين، أن الغضب، مو هذا كلام يوسف؟ ولا أنا غلطان؟ لأن حلقة الغضب، لا خلاص. لو خيرنا كل إنسان في هذا الكون بين أن يكون أعمى أم بصير، ماذا سيختار؟ لو عملنا استفتاء في كل دول العالم بين العيش في نور أم ظلام، ماذا تعتقدون سوف تكون نتيجة هذا الاستفتاء؟ لما ضرب الله سبحانه وتعالى المثل في القرآن بين الكفر والإيمان، ضرب بشيئين متناقضين كل البشرية تتفق عليهم من فطرتهم السليمة. فقال الله سبحانه وتعالى في هذه الآية العظيمة في سورة الرعد: قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. هو الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا، بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزداد. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه، وظل بقرب مولاه، فسبحان الذي أهداه. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها، فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها.